معايا رئيس، انا j'ai un statut, ils doivent respecter mon statut en tant que président d'APC. ما طلبش الزيادة ولا الاخر. اناني محقور مسيو الوالي، وعشت معايا 6 شهور وعاونتني، لا اله الا الله محمد رسول الله، وما قدرت لهمش يا اخي، صح؟ لا لا، ماشي ما قدرتهمش، صوالحك راهم يتمشاو. وني نقول لك puisque خلصوا، هي question de procédure de 2 jours, c'était procédure 2 jours. نتكلم ça fait 3 ans حتى واحد ما خلص. Domaines، نتكلم معاه. لا لا، هذا نتكلم معاه. تاع les domaines. نهار الحد. Les forêts يا اخي، خاطتني انا les forêts كاع خاطتني يا اخي. الولاية هي اللي مدت les projets، متفاهمين؟ على ما يمضيلوش ويخليه يروح يخدم. عندي 500 postes d'emploi créés، انا ما يعاونونيش، علاه يبلوكيوني؟ حقارين، واللي تحكي معاه وطنية يضحك عليا، وكي نخزر فيه شكون قول احتراماتي مسيو الوالي، des commis d'État يجي يقول لي شحال ندير انا في بلادي فيها courant. يا اخي انا ورينا لكم comité de village، نهضرنا معاهم، يمضوا معانا مع المجلس الشعبي en majorité absolue، وقلنا لكم السمع والطاعة وفي اطار قانون نصبر. عندي عامين ونص وانا صابر، 2 ans et demi، وما يجيريو la carrière تاعهم، وانا الشعب داير لي pression هاو صباح وعشية. من بعد مشيت trois classes ما يمدوها ليش، نهضروا معاهم، خاطر نقول لك انا كون دوك ندخل الدار هما يجوا ويجوا. كاين الناس اللي راهم يحوسوا التخلاط ورايحين يخلطوك، تعرف الحالة كيف راهي دوك. لا كان ظلمت انا نقول لك قدام الشعب تاعي باللي راني ظالم، لا كان راني في حق اعطوني حقي. جزائر جديدة تاع برنامج رئيس الجمهورية هذه هي، ويهدر كيما راني نحكي يعني، وراني حابسين وانني معاونكم كي جيت انا و les élus جينا à titre symbolique، طرقانا مفتوحين، حضارات كاين واحد من التحت وواحد من الفوق، symboliquement رانا هنا. وانا قطعت لياس نصارحك، فرحت لك، تستاهل تروح. نعاود انا 6 mois واحد اخرى كيما دار لي اللي فات وكيما اللي راح الاخر وكذا. انا الشعب تاعي هما يدفنوني، شحال ندير معاهم؟ قول لي كان ندير معاهم كي يجوني les parents d'élèves ويقول لي انا الدراري وين يقراو؟ باش ما نسعى مسيد مكملة ça y est، عاد لها 100 200 مليون ما يمدوهم ليش يقراو الدراري. انا لا جيت، انا ما جيتش على الدراري وجيت على الاخر، شحال ندير؟ ماشي في نزيد وجهك، كلمة ها. ونسكت. ماشي في وجهك، ها. انا بيس، عندكم bus، on vient d'avoir 50 bus، انا نعطيكم la nouvelle مركي. حول هنا. مسجله. سيد لامين. صحتكم. ونقول لك ماشي في وجهها. مسير والله ما الوالد. على بالي به، في وجهكم انتم القلالين المساكن. معليش راه يضرب عليكم، وريني نضل ندبز انا وياه على خاطركم. البارح في التليفون كبيرة درتها انا وياه، ونقول لك حاجة، البارح كون ما رسلتش ديك برية انا كان نفتي راست. ومن بعد ندود معاهم. خاطرك si j'aurai des problèmes dans le ministère على خاطرك. زدنا واحد في وجهه يا مان. ها. واحد في زدنا واحد في وجهه. نزيد نكمل. شوف شوف، اسمع. سي الوالي. والله الله شوف يسجل. والله وقت واقترحت نعم. عليكم حاجة شابه و risque ما نروحش على خاطرها. ما يفروليش، والله ما شوف يفرولي يا يا ريس، بسي يا ريس، الوالي. يا ريس. نعرفهم انا. يا ريس. وهاد الجماعة هاد العصابة يا ريس. هادوما درت معايا des réunions. معليش يا ريس. باعوا لي البلاد، باعوا لي une colonie de vacances هكذا بلا commission تاع les directeurs exécutifs كيما راهم لهيه. ونهار كنت نهضر مع الوالي قلت له لا ما غير هبطوا، كنت في طريق حق. Colonie de vacances عندها un siècle، باعوها لي، داو تشيبات والحمد لله اليوم هم في الحبس، و quelques directeurs مازالهم اليوم وراهم يديروا عليا ال tir. ما نقدرش نسكت، انا جزائري مسير، راني جزائري. شوف افتح رئيس. تحقيق حضارات وتلقى كاع واش راني نحكي، ولا لقيت هكذا خارج قانون فينا، دوك انا نقول لك دينا الحبس. دايرين فينا ال tir حقارين، عامين ونص وانا نسايس فيهم، وقلت لهم السمع والطاعة، ويقول لك لا كذبت، تقول انت كذاب. لا حاجة. لو كان خليتهم يخرجوا اليوم comité de village، sept villages يخرجوا لهنا، انا على بالي واش صار. كاين ماك من اللور وكاين الحراك من اللور وكاين التخلاط، وانا على بالي واش كاين. كي جيت انا ولاو الناس جماعة ولاو كذا ومنا ومليه اللي قابض السما يهبطوا. يعني شوف la sagesse تاعك، راك سبقت الاحداث، tu as marqué le point تاعك، tu as marqué الاخر، c'est bon. حنا دخلنا كاع les directeurs، لغينا لهم اليوم باه يدخلوا tous les directeurs اللي راك congé، اللي ماش congé. بربي ان شاء الله samedi يدخل الوالي، ال dimanche ان شاء الله. Tous les directeurs concernés اللي هدرت عليهم او يستناو. ارواح انت، مرحبا بك، جيب ال comité تاعك اللي راك باغي تجيبه، مرحبا بكم. نزيد نقول لك. مرحبا. يا اخي، جيت انا البارح كي قالوا لي ما كاش الوالي، قلت انا نزم فمي، esprit sportif، كاش الوالي ما ندير والو. داروا une lettre à mon insu هكذا، pôle est عيط لي même directeur d'hydraulique والدنيا، انا قدر انا وياه، قال لي واش هاد الشيء؟ وصح انسان ما شاء الله. قلت له والله ما على بالي، المدير، la directrice تاع la DIU، الدنيا problème تاع الماء شايف الحكاية à l'échelle nationale او رئيس جمهورية وحوزهم كاع، tellement ما يخدموا ما كدا. جاو البارح حبوا يغلقوا. انا فهمت الحكايه.